صوتي في الفيديوهات. اليوم سوف نجرب فوتبول ليج 2026. هذا من حملتها في 25. الآن تحدي الآن سلسلتنا أن نكمل كل بطولات في هذه اللعبة. والبارحة كنت لعبت 2025 أكمل كلها. الآن نبدأ بدوري أبطال أوروبا. نأخذ فريق إسباني ريال مدريد. بصراحة في المجموعة سقط مجموعة ليفربول. الآن الجولة الأولى من دوري أبطال أوروبا. إن شاء الله نفوز فقط في المباراة. مبابي فينيسيوس جونيور حتى خلينا دخلوا جري كاستهاوسن. يلا خلي هاوسن بيلغام ده كما هو كل شيء جيد. أرنولد ميليتاو كاريراس فقط بداية. إن شاء الله نفوز في المباراة. فقط سأقطع عليكم كي لا يأتي الفيديو طويل. الآن عدنا مع بداية مباراة تلتقي ريال مدريد. الآن إن شاء الله نفوز المباراة. ريال مدريد magnifique passe en profondeur. حتى الجودة حسنوها كثيرا. Bon dégagement. مبابي تسلل. الآن سوف أعود لكم حين أسجل هدف. لقد عدنا وأخيرا سجلنا هدف هدف أول من جولير. شوف هنا قطع الكرة، عاد اللاعب جابها حط لجولير. جولير حط الكرة في جمالها. أول أهداف لصالح ريال مدريد. كل هدف يأتي أعد لك. أخيرا جاء الهدف الثاني من بيلغام بهدف الأروع. شوف كرة بيلغام حط كرة هدف جميل. كرة كانت هدف. ويعود ميليتاو بأفضل هدف. جاء هدف جميل في الدقيقة 50 أظن. شوف كرة في الشوط الأول. شوف ميليتاو راسية من بعيد حط الكرة. راح كان من جولير. هنا انتهى الشوط الأول من هذا اللقاء. كانت نتيجة المباراة 3 لريال مدريد 0. الآن بداية الشوط الثاني. إن شاء الله فوز لصالح ريال مدريد. هنا جاء هدف كيليان مبابي في أي دقيقة. شوف كرة مبابي قطعها من هناك. راح مبابي باليسرى. نعم كرة رايحة باليسرى. شوف كرة مبابي. الآن فوز مضمون لصالحنا في الدقيقة. في نفس الوقت في نفس كل شيء جاء هدف من كيليان مبابي مرة أخرى. فالفيردي حط على مبابي. شوف كيف أخذ الحارس وجاء جول. الدقيقة 9. هنا الحكم زاد لنا 7 دقائق ومقدار دقائق في هذا هدف جميل من فينيسيوس. يسجل الهدف السادس وهدف الرائع ويحتفل بطريقة رونالدو. نعم إنه يحمل رقم كريستيانو رونالدو. إن شاء الله يكون فينيسيوس في الحقيقة وليس في اللعبة في هذا الموسم يكون رائع. حتى الآن بدايته عجبتني. إن شاء الله سوف تكون هذه سلسلة نكملها
Toujours un score maîtrisé, mais c'est un avertissement. بس لا تنسوا الذهاب إلى آخر فيديو شورت لي Il وضحت pourrait أكتب réussir à أفضل passer لعبة derrière la لك وسوف défense. أقول لك Bel arrêt. معلومة L'arbitre عنها a من sifflé فوق. et nous avons un الآن score final. تبقوا على رعاية الله ورحمته. تشاو. La إلى اللقاء. comparaison des scores